احلى سلام متتبعات ديال الغزالات، ان شاء الله تكونوا كاملين تمام الصحة والعافية. اليوم نهار كيوت غزال كله مشتريات كيف ما كتشاهدوا معايا. غنشارك معكم هاد المشتريات هادو اللي صيفيين، اللبسات ديالي الصيفية. هنا les t-shirts في الابيض وكذلك في الكحل. الاول خديته فيه ديكور ديال برج ايفل، هذا شبيكه غزال الكمام ديالو طوال كيف ما كتشاهدوا معايا. زربت شوية la vidéo باش ما نطولش عليكم. هنايا البنطلون اللي كيكون بجيوب، وكذلك هنايا في الرجيله تيكون محلول. غالبية هاد السراول كناخذهم في الصيف غزالين بزاف يا البنات، وكذلك مهويين. هنايا خديتو في هاد اللوين وكنشارك معكم اجود العطور الغزالين واللي كيحمقوني كيف ما كتلاحظوا. اذا هنايا عندي الروح ديال العنبر اللي كناخذو شخصيا من عند واحد السيد اللي كنشكروه بزاف صراحة. هاد يعني الدري هذا كيقاد الروح ديال العنبر، تقول عليه اصلية، تقول عليه الريحة ديال العنبر الاصلية اللي غزاله بزاف. وهنايا كنشارك معكم هاد العطور هادو غزالين وزويونين. وهنا بالنسبة لهاد العطر هذا خديته المسيو، خديته cadeau لراجلي الله يحفظو ليا. هنايا كناخذ كذلك هاد العطر هذا اللي هو ديالي الخاص بيا، وكذلك العطر الثاني. هنايا ما كنذكرش بزاف الاسماء حتى ديال الاشهارات، اذا كنحاول نوريكم غير هكايا العطر وكذلك الشكل ديالو في الداخل. هنايا بالنسبة لهذا راه كيجي بحال هذا الشكل هذا في الابيض، وهكا كان هذا العطر هذا الجميل والرائع والغزال كما كتشاهدوا معايا. خديو روحكم معايا رشيشه المشاهدين والمتابعين ديالي الاعزاء والاوفياء. هذيك كما قلت لكم خاصة بالرجال، وهنا غادي ندوزو باش نشوفوا العطور الاخرى اللي هي خاصة بالنساء اللي اختاريتها واللي حبيتها صراحة، وكذلك في الرويحه ديالها. وهذه هادئة والاخرى كاين شوية قاصحة، اذا هذه شوية باردة كيف ما كتشاهدوا معايا، والاخرى خديتها قاصحة شوية. هذه زويونه غزاله صراحة حمقاتني ريحتها، تنموت على الروايح اللي تيكونوا هكا هادئين رومانسيين غزالين دايسي كيف ما كتشاهدوا. غزاله بزاف، ما تنحاولش نعطي les détails بزاف على المنتوجات هكايا تفاديا لا تضرب ليا la vidéo حيت كيتعتبر من الاشهار، وهكايا ما عدتش الصفقة ديال الاشهار في اليوتيوب، على عكس تيك توك يا سلام. فانا كيسمحوا لي باش انا نقوم ب يعني اشارات كيف ما كنقول لكم. بالنسبة اللي باغا انها دوز عندي التيك توك مرحبا بها، وان شاء الله نشارك معكم فيديوهات غزالين على منصة ديال التيك توك، وكذلك هنايا في اليوتيوب. يعني الخلصة ديالي في التيك توك اول خلصه، وكذلك غادي نزيدكم معلومات غزالين بزاف على تيك توك كمنصه. وهنشارك معكم حافلة 10,000 كا اللي وصلت ليها. ومن هاد المنبر تنقول لكم شكرا بزاف للمتتبعات ديالي الوفيات اللي كنلقاهم هنايا عندي في المنصة في اليوتيوب وكذلك في التيك توك. فتهانيه لكم الحارة باعتباركم وفيات وديال بصح، وكنزيد نشارك معكم ان شاء الله مجموعة من الاشياء ومجموعة من الفيديوهات، ونكون قريبه منكم اكثر. وخليكم مع هاد الباقه من العطور كنهديها لكم، وان شاء الله نكملوا معنا la vidéo وما تمشيو فين. انا الامير كنحاول انني نطلع عليه وكيلعب بدون ما يحس بيا. هنا كنصور وهو ما عارفش بلي كنصور. عندي ليه مفاجاة كذلك خديتها ليه من السوق، انتم غتشاهدوا معايا شنو كانت المفاجاة. كيعجبو يصنع الرسوم، مبدع وتبارك الرحمن ما شاء الله عليه. اذا هكايا كيحاول يلعب مع راساتو كما كنت انا في الصور. الله يخليه لي والله يحفظو ليا والله يحفظ لكم وليداتكم. هذه هي المفاجاة اللي خديت ليه. هاد السيارات هادو اللي كان كيحماق عليهم دائما تيشوفهم يعني في la télé، تيقول لي ماما بغيتهم. وهكايا فاش لقيناهم خديت ليه اللوينات اللي كيكونوا هكا يعني مجموعة ديال السيارات، je pense هما جوج. 3 4. اذا هما 4 ديال السيارات في الوينات مختلفين، نحبهم بزاف، فرح ليهم بزاف، ما نشاركش معكم الفرحة ديالو. وهكايا غادي ندوز باش نقاد الغديوه ديالنا اللي كتكون على الطريقة هذه، اللي كنحاول نضيف ليها كذلك الحامض اللي يكون مصير، تويجينه الدجاج بالحامض كتجي غزاله صيفية وزويونه ولذيذه بلا ما نشهيكم. هنايا كنحاول نقاد هاد يعني الطويجين هذا بالحامض، كنزيد عاوتاني حامض اخر، كيكون المذاق ديال الحامض مع الدجاج غزال بزاف، مع التنسيمات اكيد. عملت يعني النسمات ديال الدجاج وكذلك النسمه ديال الزعفران شعره. وهنايا كنحاول نضيف كذلك قطيعات ديال الحامض المصير والقزبر والزيتون الزبيب. اذا كتجي الطويجينه معيسله، ما شاركتهاش معكم. وهنايا غادي ندوزو باش كنعاود ندير غير لقطات ديال البنات مزروبه شوية اليوم، فرحه كبيرة بزاف. غادي نحيد عليا هاد يعني la machine à laver القديمة، غادي نزيد machine اخرى ان شاء الله. وانتم كتلاحظوا معايا غادي نحاول نقي هاد البصيصه هادي، هاد البليصه هادي اللي كانت خاصة خصصتها la machine à laver الاوتوماتيكيه، ولكن عديت بهذيك الاخرى. هنايا فاش يلا بنينا la maison هنايا د البلاد، حاولت نخلي ليها بليصه ديالها، يعني déjà كانت شرنا البليصه ديالها في البناء. و دابا الحمد لله كتاب اننا نقادوها في البليصه ديالها. وهنايا كنحاول نقي هاد البليصه هادي، كنشارك معكم الاجواء ديال هكايا التنظيف والرائحه ديال المنظفات، يا سلام. وغادي نزيد نشارك معكم هاد البارتيات هادو ديال البنات، كنصحكم بهم الصراحة، غزالين زويونين، كياخذوا l'équilibre ديال la machine à laver، ما كتحركش. اذا ماشي هي خاصة غير ب la machine à laver، كاين اللي كيستعملها ال machine العادية، كاين كذلك الطبيلات، وبالاضافة لبعض يعني المريوات اللي كيكونوا الثقل ديالهم مناسب. هنايا كنحاول نقي البصيصه مزيان، وبعدها غادي نحاول نحط هاد التكايات هادو اللي تتكا عليهم la machine، ونشاركها معكم ان شاء الله هنا الاجواء ديال التنظيف. هنا بعد ما كنسالي النقا ديال البليصه كندوز للزليج حتى هو كنمسحو بال produit اللي كيتمسح به. هو صراحة الزليج هذا غزال تنشكرو بزاف، هو mat فيما كنحاول يعني نقية كيعطي داك اللمعان وكيحافظ على البريق ديالو كانه جديد. وهنا الريفرير وصل للقدام ديال الدار، هنا غنحاول ناخذ الامانة من livraison وصلات كيف ما كتشاهدوا معايا. اذا هنايا غادي نشوفوا شنا هي يعني الامانة اللي وصلتني، وكيف ما كتشاهدوا معايا voilà بارارا خلاها الامير الياس LG. خدينا la machine à laver ديال LG ال marque ديال واعرة كاع فيهم يعني tactile. وهادو هما المعلومات اللي عندي حاليا، بحالي بحالكم باقي ما شفت. وهنايا عاد غادي ندوزو باش نقادو ان شاء الله البليصه ديالها بعد ما تنشف ونقادوها في بليصتها وتشوفوها معايا. و هكا كانت المفاجاة الساره والغزاله، والثمن ديالها كذلك كان زوين. وهنايا بارارام هذه هي la machine à laver ديالي، ان شاء الله تدخل علينا بالصحة والسلامة وطول العمر. وكيف ما كتشاهدوا معايا هاد يعني التصبينه الاولى كنحاول انني نجربها، كذلك ال système ديالها فيها tactile، فيها branchement مع تليفون اذا كنتي مسافر او خارج. هنايا يعني الكيلوات اللي كتهز كاين 8 كيلو. هنايا يعني les choses اللي كيخصوها، بالاضافة les produits اللي خديت ليها، كذلك التنقية ديالها. وغندوزو باش نقادو التقضيه بما تصبن لينا la machine ديالنا التصبينه الاولى باش نشوفوها. وهنايا كنحاول نقاد les choses اللي تقديت من السويقه، وندوزو باش نقادو كذلك les produits اللي هما ديال التصبين. اختاريت انني نخدم بهذا اريال اللي تيكون جيل ديال الملابس. كذلك نحاول ان شاء الله ناخذ liquide الثانية ديال يعني الصابون اللي كيكون liquide، وهنايا البلاستيك. وكاع les choses هذا اللي كيكون يعني غير عادي اللي كان déjà متواجد عندي في الدار ديال زين. غادي ناخذ واحد اخر، وهذا ال produit اللي ما كيخطانيش يا البنات بلا ما يعني نحاولوا نديروا الاشهار. هنايا كاين كذلك ال produit الاصلي اللي كان من la machine، وهذا ديال الفراش تناخذوه غالبا يعني من الحوانت، وكذلك من صحاباتي اللي من الشركة ديال ماي واي. وغادي ندوز باش نقاد الكاسكروت لوليداتي الغزالين، الله يحفظهم ليا ويخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم صحيحتكم وما اعز عندكم ويبعد عليكم شر الخلق. وهنايا بعد ما غادي ناخذ كاسكروت ان شاء الله غنديكم معايا جولة في يعني غزاله في الساحة ديال المهرجان من جولات المسائيه ديال ال festival باش تنشطوا معايا نتوما وهكا تعيشوا معنا الاجواء ديال ال festival. اذا هنايا غندوزو باش نقادو كاسكروت، فما تمشيو فين وخليكم معايا. هكا كان الكاسكروت ديالنا المتواضع بلا ما نشهيكم، يلا معايا. عرفتي هاد الجهة كنسمعها مخيرة هنا ما كنسمع والو. صراحة كانت ليلة زاهية كلها نشاط مع مجموعة من الفنانين وكذلك سعيد مسكير. هنايا رجعت la maison، كان ضروري ناخذ واحد ال commande من شركة ديال اوريفلام يعني في هذا ال mois هذا، واختاريت ناخذ la gamme ديال الوجه، غادي نحاول ناخذها معكم. وهكايا كنحاول نختار واحد الوقيته في الليل مع العيا، ولكن كان ضروري ناخذها قبل كما قلت لكم ما يتسالى يعني الوقت ديال les commandes، وان شاء الله نشاركها معكم باذن الله. كنهضر وصوتي عيان دابا ما واحد شي وقيته هادي، وان شاء الله نشارك معكم فيديوهات قادمة باذن الرحمن ومجموعة من المفاجات، والمفاجات اللي هي الساره بزاف. وغنشارك معكم مجموعة من الاسرار على ديال منصة تيك توك، وكيفاش انك تكون يعني ناجح في المنصة ديال تيك توك، وكذلك اول خلصه ليا في الشركة ديال تيك توك. وان شاء الله نشارككم مجموعة من الاشياء وفرحة 10,000 K ومجموعة من الحويجات اللي غتستافدوا منهم في مجموعة من الفيديوهات القادمة. فخليكم دائما في انتظار الجديد، ودائما زر subscribe. واللايكات وتعليقاتكم الزوينة، ونتلاقاو في فيديوهات قادمة باذن الرحمن. نقول لكم خليت لكم الصحة والسلامة وطول العمر دائما، هادو هما المهمين. والى اللقاء الى فيديو قادم باذن الله، تصبحون على الف خير، مع السلامة.